الساعة 2 بالليل واحنا داخل المقبرة. طبعا لازم نحذر لانه جاي نسمع اصوات، واصلا هي المقبرة ما بيها ناس. احنا تيهنا وهسه لازم نطب هناك. جاي نسمع اصوات ما نعرف جاي نتخيل لو حقيقة، وبعد ما نقدر نطلع لانه دخلنا وما عندنا وقت نجي بعدين، فلازم نزور على السريع ونطلع. شباب ما جاي نتحمل لا الرهبة والبرد مو طبيعي، اصلا هي بالنهار وتحس برهبة، ايش حال لو بالليل؟ مرة سمعت مقولة يقولون الشخص اللي عنده هواي سيئات بعد ما يدفنونه راح ترجع الروح للقبر مالته، وهسه احنا هنا وفوق القبر وما جاي نتحمل، ايش حال لو جوه؟ تخيلوا انه بعض القبور اصلا الاسم مالتها ممسوحة. صدقني الدنيا اللي راكض وراها، شيء الغلط اللي جاي تسويه اول وتالي هنا مكانك، هنا وحشتك. لاحظنا انه بيت موجود هنا، تابعوني واذا قدرنا راح ندخله بالفيديو الجاي.